شوفوا كده الاسعار دي يعني كل اسعار كده يعني حاجه عامله 130 حاجه 220 حاجه 200 نص نص دوت عامل ماشي ممكن تعمل نفس الشكل كده. لا هنا بقى يا اخواتي بدأت ان انا ارخم عليه وان انا اكل من فوق الحاجات اللي موجودة فوق واشوف رد فعله، وده كان رد فعله. ممكن بس لو لازم ادوق عشان اعرف بس اللي انت عاوز انا لازم ادوق عشان اعرف المنتج بس لازم ادوق اي حاجه. انا عايز بتاع دوت اشوي دوت وانا هديها لك هو يا ابني تمسك يا عم. خلاص كويس؟ انا قلت لك على فكره عشان انت انا لازم ادوق يا باشا، قلت لك 100 مره لازم ادوق عشان اعرف المنتج معايا. هو براحتك بس اللي انت عاوزه وانا عليك انا ما ينفعش ان انت تاكل. ثانيه بقى تعالى عشان انت عاوز انا لازم ادوق يعني انا مش كل المشكله لازم ادوق عشان اعرف ابدا انا افتح بس اهم حاجه انت عاوز وانا بس انت عايز تاخد ايدك خلاص ولا كام كده كام اسمها ايه؟ بس شوف اللي انت عاوزه الاول وانا قلت لك ده حلو ماشي. انا قلت لك هتجيب لي اللي انت عاوزه ما ينفعش تعمل انا مش متاكد ولا ماليش دعوه انا مش هسلبه ولا مالش انا متاكد وما تقول اي حاجه عشان اشتري ماليش دعوه. ماشي يا باشا اللي انت عاوزه انا هجيبه لك بيه بس ما ينفعش ان انت تشتري. بقول لك يا باشا لو انت اي حاجه عندك انا دول مش عارفين احنا وصلنا على لو انا من دول يعني كده انت مش عاجبني وانت قلت لك معايا وحش. انا قلت لك لازم ادوق عشان اشوف هشتري ايه. انت قلت لي انا اقول لك لا انت بتاخد كل حاجه من هنا السبع انا مش هينفع لا انا مسلوب ولا بطريقه. انت ممكن تدوني معايا من جوه تيجي بقى دي عباره عن ثلاثه اسامي وكده هتشتغل كام دي كام النص من عندك؟ نص منها عامل 100 ازاي يعني؟ عم تطلع عليها حضرتك شرطة كل اللي موجود في المحل ازاي يعني؟ مش عليها حاجة دي حاجة أصلا عاجباني خالص. عايزين نعرف اصلا انت دوست من ده دوست من ده لو في الاخر المحل كله مش عاجبك زي انت دوست من احلى حاجه. ما ده مش عاجبني مش حاجه اسمها يعني دوست من افضل واحسن حاجه في المحل. ايه بقى اللي مش عاجبك؟ هو اللي مش هحاسب على نفسي. وهنا بقى يا اخواتي انا قلت للمصور اقفل بقى خلاص عشان مش عايز اجيب اللقطة دي، لان اللقطة اللي كانت جاية دي يا اخواتي الموضوع قلب بجد بقى، وصاحب المحل جه والمدير جه وده كله ما يعرفش ان هو مقلب. فانا في الاخر عرفته وسلمت عليه وعرفت انه ده مقلب. فياريت بقى تفعلوا الجرس وتعملوا لايك للفيديو، ولو عايزين مقالب تانية من دي
قوليلي بس في الكومنتات وسيبوها على الله. وبس يا حبايبي، دي نهاية الفيديو، وسلام يا اخواتي.